السلام عليكم خوتي العزاز. نضرب وتشوف تقرعي جلد الفوقه كيفاش داير تاع الارمي تاع الالمان. نهضر والدي كلش جديد يا محاينك. ها هذه جديد الله يبارك. تحيه للناس الصحراء هما اللي يحبوا هذو الكاميوات ويحبوا هذو ستيشن هذو خوتي معاودينهم. شفتوا هذوك اللي صورتهم لكم قبيله هذوك مازال ما عاودوهمش بصح هذو عاودوه. هذا خلاص هذا كلش راه جديد كلش جديد. مام هذا راهم حاطينه هنا ثاني هذا راهم عاودينه. هذا راه كلش جديد خويا. البنو تعرف قد منه ولا الله يبارك ما شاء الله. ما احنا في الجزائر زعما يتهلاو في الماتريال تاع العسكر بس ما على باليش اسكو هكذا جديد ولا انا ما عقبتش الارمي. على كل حال ربي يحفظ الجميع. المهم صلوا على رسول الله ضرب الله دعم خوك ونتلاقاو في ساعه زينه الناس الزينين. السلام عليكم.